okay، طريقة تنظيف حبة المبرد، وهي حبة حلوة اسم الله. اول شي بالمقص، انا شو بعمل هلا؟ في كذا طريقة، بقصة هيك كله من تحت، وبقص هيك من فوق كله مع الشوكة. بيرجع هون بعمل له جرح بهالشكل، وبناخد هيدي الجلدة بهالطريقة تأوصل على اخرها. هلا اذا كنا كامشينه منيح سلخ، شفنا كيف؟ هلا اذا ما انكمش معكم بالشقفة فيكم تكمشوه. هلا من تاني ميل نفس القصة، جرح من هون هيك، تاخدوها هيك، خلص يسلخ سلخ. يستحسن انه ينسلخ، او الافضل انه ينسلخ هذا، يتنظف كله. والبطن نشق من هون هيك، طلعوا هو كلهم سوا. والف صحتين. هون اللحمات موجودين يعني كمان.